يا جدعان، ده فريق بايرن ميونخ بيبني لعبه. هو فين هاري كين هنا؟ فين المهاجمين؟ كل دول مهاجمين. بص هاري كين فين؟ جنب حارس المرمى. فانت متخيل هاري كين الهداف الكبير مكانه هنا؟ لا بص هنا هاري كين وبيعمل ايه. فالنهارده هنحلل تكتيك كومباني اللي بيعتمد على الفوضى المنظمه، وازاي بيفضي مساحات مرعبه في دفاع الخصم. يلا بينا. صديقي، لما اقول لك فوضى منظمه لو تفتكر معناها ان كل ده مقصود. الفوضى هي مقصوده، عشان كده اسمها فوضى منظمه. تعال اقول لك الفرق بين النظام والفوضى. يلا بينا. فهوضحها لك اكتر علشان ابين لك الفرق. هو ان جوارديولا النظام، وكومباني الفوضى زي ما قلنا. فزي ما انت شايف جوارديولا بيحب الشكل المنظم، زي ما انت شايف كل لعيب فيه ليه المربع بتاعه. ده موضوع صرف مثلثات مظبوطه زي ما انت شايف. فمن الاخر كل لعيب له مكانه وعارف يلعب الكره فين والمين وهو واقف فين. اما كومباني فاسلوبه بيميل اكتر زي ما قلت لك للفوضى المنظمه. مش هقول لك الهرجله، ولكن دي مقصوده. زي ما انت شايف شكل الفرقه مش ثابت، زي ما انت شايف اهو ده هاري كين. فايه اللي جايبه هنا؟ لان احيانا الاثنين الفراوده اللي قدام سواء رقم 10 والفرود الصريح هم اللي بيظهروا في بناء اللعب للفرقه اللي قلب الدفاع علشان يطلعوا بالهجمه زي ما انت شايف. وهنفهم ليه هو بيعمل كده، لان هنرجع تاني واقول لك بيعمل كده علشان يسحب لعيبه الخصم ويجيبهم الاماكن مش بتاعتهم، ويخلق المساحه دي المرعبه الكبيره اللي انت شايفها. اللي هقول لك مين اللي هيستغلها دلوقتي. فركز معايا هنا يا صديقي، لان هو اول ما بيخلي اللاعبين الاحرار، عنده اثنين لاعبين احرار اللي هو رقم 10 زي ما انت شايف هنا جنابري، وهنا هاري كين الفيرود. دول اول ما بينزلوا زي ما انت شايف ايه اللي بيحصل؟ باين اهو بيفضوا العمق هنا. فبيعرف الوينج هنا بيعرف يدخل مكان الفراوده اللي اتقدمت، وفي نفس الوقت يقدر الباكين. وهنشوف لقطات ان الباكات من الاخر اي حد على الخط قادر يبقى مهاجم وهمي في اي وقت. لا تعالى بسطها لك اكتر. اديك شايف هاري كين، بص لما بينزل بيسحب معاه مدافع، ونفس القصه هيبقى جنابري لما بينزل بيسحب معاه برده دلوقتي. على اما بص هيسيبه يستلم، ده برده ازمه فيضطر يروح معاه، فيروح المكان مش مكانه. وادي بص المساحه اللي سابها، وبص ده لقى مساحه يجري فيها في العمق، يخترق العمق، وفي نفس الوقت لقى الباك نفس القصه. بص مثال عملي حي اهو، نزل استلم. بص هنا هيعمل ايه دلوقتي؟ هو ده عندك ده نفس القصه مسموح له، وفي نفس الوقت الباك، وده بص مش مكشوف في التسلل اهو، ده مش مكشوف في التسلل لانه جاري بميل وعمودي. بص مش هتكشف في التسلل، وده اللي مخليه موقفه اقوى من المدافعين. ايوه صديقي، لان الباك لما بيجي من ورا او الفول باك او الوينج فبيقدر يجري في خط مستقيم، وبيبقى موقفه اقوى من الدفاع، وصعب ومستحيل ينكشف في التسلل. تعال بقى يا صديقي اقول لك على نقطه مهمه كمان في البايرن مع كومباني. ان عكس الفرق المنظمه، الفرق المنظمه زي ما انت شايف في الهجوم قدام يبقى الاثنين 3 5 زي ما انت شايف. بص بيبقى على خط افق كده واحد. اما البايرن زي ما انت شايف فهو متدرج زي ما انت شايف. لان يا صديقي لما لعيب الهاف سبيس، لو تفتكر معايا الهاف سبيس هي يا صاحبي، لعيب الهاف سبيس لما يبقى ورا الوينج، تمام، يبقى لعيب الخط، اسف، لما بيبقى ورا لعيب الخط يا عم ايا كان بيبقى رايح زي لو تفتكر هو اللي جاي من ورا رايح عمودي على الجون. فبالتالي لما هيروح كده، وهنشوف مثال هاري كين، بيبقى خارج عن السيطره، بيبقى مش باين، ما تعرفش هو راح فين. هيرجع ورا يبقى زي اللي جاي من ورا الديفندر مثلا، يعني غريبه، هيعمل زحمه. فزي ما انت هتشوف دلوقتي هوريك الوضع يبقى عامل ازاي هنا مثلا. وفي نفس الوقت يعني على خط واحد هتشوف، شايف هنا مثلا السيتي، فلما يلعب له هنا سهل قوي ممكن يقع في الاوفسايد عادي، تمام، ممكن يقع في الاوفسايد. لكن ده بص لعيب الهاف سبيس لما يلعب له جاي من ورا ازاي هيروح عمودي بص راح الجون ازاي. هاري كين ممكن يعمل كده، هتشوف دلوقتي. بص هيعمل ايه دلوقتي. بص هاري كين ده هيروح يضغط على ده، وهاري كين هيكون فاضي هنا عادي، هيضطر زي ما انت شايفه. في نفس الوقت ما وقعوش في التسلل اهو نموذج. بص هاري كين مش باين مش ظاهر. صديقي لو متابعني من زمان تفتكر حرف الاس اللي شرحته قبل كده في حلقه اللي بيعمله ديزيربي وخدوا منه كومباني. زي ما انت شايف ده حرف الاس زي ما انت شايف. بص ايه اللي حصل، بص هنا ايه بقى يا صديقي اللي حصل هنا. بص ده راح ازاي بوشه على الجون. ليه؟ لان ده لما لعب الكرة هنا لورا، لعب الباص لورا، فالدفاع اتقدم،
فبالتالي لما تقدم الدفاع ولف وسطه مع الكوره صعب قوي يرجع ويرتد، فبالتالي ده ضرب باص طولي على طول لهنا، وبقى موقفه اقوى من المدافعين ووش للجون. وهوريها لك عملي اكتر في الملعب، وانها بتتعمل في اي حته في الملعب على فكره، مش قدام بس. ركز كده، بص هاري كين بيلعب ازاي، باص لورا على طول. بص ده بقى لوحده، شفت خد كام واحد معاه، شفت لفت انتباه كام واحد معاه، وده محدش واخد باله. بص ده، بص لف وسطه ازاي، ده بص ده عمل كده. الموضوع صعب ومتعب. وده نفس القصه، كل الفرقه لفه وسطها كده، محدش واخد باله. ده على طول جاي منطلق على طول مستقيم، مفيش وقت. نموذج يا جماعه. فنيجي بقى يا صديقي في مرحله الضغط، وبايرن ميونخ بيضغط، وهو لحظه ما بتتلعب ضربه المرمى فهم بيقلبوا كومباكت وبيبقوا كتله واحده زي ما انت شايف، بحيث يقفلوا العمق والفرقه تضطر تلعب على الاطراف. فبالتالي اول ما يلعب على الاطراف بيتحول الموضوع لمان تو مان زي ما انا هوريك دلوقتي. ولو تفتكر يا صديقي الحلقه بتاعتي شرحت الضغط الهجين، يا صديقي الضغط الهجين لدرجه ان عادي جدا ممكن تلاقي قلب المدافع بقى في نص ملعب الخصم ماسك لعيب مش ماسك المنطقه بتاعته، على حسب ما احنا بنلعب في انهي حته في الملعب. جزء ماسك المنطقه وجزء ماسك المال بتاعه. لو تفتكر تاني يا صديقي لازم تتفرج كده على حلقتين، ديزيربي في حرف الاس والضغط الهجين. يلا نكمل يا صديقي. عايزك تحفظ معايا الشكل ده كويس، علشان هنشوف في العمل لحظه الانقضاض على الكوره او الجامب. اول ما الكوره تروح على الطرف الموضوع بيبقى عامل ازاي، زي ما انت شايف. بص الكوره راحت على الطرف، ايه اللي هيحصل على طول؟ مفيش وقت. بص قلب المدافع راح فين، بص شفت مان تو مان، وده ماسك المنطقه هنا وده واقف في نص ملعب الخصم. فلو تفتكر يا صديقي الضغط الهجين مره تانية، وده هو ماسك المدافع وحارس المرمى. ركز، هو الضغط الهجين مره تانية يا صديقي اللي انت بتحبس الفرقه الخصم في جزء من الملعب وتجبره انه يغلط وتعمل له شبه مستحيل انه يلعب هنا زي ما انت شايف. فتعالى اوريك عملي. بص الكره هتروح فين دلوقتي على الطرف، بص هيحصل ايه. بص هنا على طول اجبار يا باشا اللي يلعب على الكره زي ما انت شايف. بص واقفين كتله ازاي، بص متكدسين ازاي، قافلين الممرات ازاي للفرقه الخصم. بص المدافع تاني، بص حتى الوينج قافل. بص المدافع بص في نص ملعب الخصم زي ما انا قلت لك، مركز قافلين العمق كله. ولكن يا صديقي مفيش تكتيك مثالي، ودي الكوره كل تكتيك وليه نقطه ضعف. ونقطه الضعف اللي واجهت البايرن لما لعبت ارسنال، وارسنال قدرت بلياقتها العاليه ان هي تعمل خطين متقاربين زي ما انت شايف في اللو بلوك، وهو ان يبقى في خط يركز مع اللعيبه المتراجعه. اللي لو تفتكر قلنا التدرج بيخلي اللعيبه تعمل ايه، فخط اللي هو ده اللي قدام يركز مع اللعيبه المتراجعه عايزه تنقض مره واحده وما حدش ياخد باله منها كده بالبلدي. والخط اللي ورا ده هو اللي مسؤول عن مكان الكوره فين بس، فاهم؟ فركز بقى معايا هنا يا صديقي زي ما انت شايف الخطين بتوع ارسنال. بص هنا قافلين المساحات ازاي، ركز. بص مين ده، مين ده بسرعه، ركز كده. شايف ده يا صديقي اللي ماسك الظهير بتاع البايرن. ده مش فول باك ولا باك، ده وينج، ده وينج ارسنال، ده ساكا. لو تفتكر لما قلت لك الفرقه لياقتها عاليه، فالفرقه اللي لياقتها عاليه هي اللي هتعرف تعمل الاسلوب ده قصاد الطريقه القويه قوي في الضغط دي بتاعه البايرن. فانت لازم يبقى عندك لعيبه صغيره في السن ولياقتها عاليه علشان يعمل الدور ده. فبالتالي طول ما انت بتدافع بالفرقه كلها والنظام اللي احنا قلناه صعب قوي تخترق. لا وكمان بص مخلي ان في زياده كمان للارسنال، في نفس الوقت ثقه واطمئنان في التلت الدفاعي لارسنال. انت تفتكر اللي قلت ده نقطه ضعف، لا بص بقى نقطه الضعف الحقيقيه. اديك شايف في الطريقه بتاعه البايرن قلنا، بص اكيد لما الباك بيزيد فبالتالي بتعرف في المرتده والتحول من الدفاع للهجوم بتستغل المساحات دي، بتبقى كوارث. وصعب قوي على مدار ال 90 دقيقه ان البايرن يفضل الظهير بتاعه او حتى الوينج يرجعوا مع بعض، كل ده يفضلوا يطلعوا لقدام ويفضلوا يرجعوا لورا. فكده كده مسيره هيتخطف في كوره او كورتين زي ما عملت معاه ارسنال وهنشوف. فركز هنا معايا يا صديقي، بص هيضربوا ازاي على طول في التحول من دفاع للهجوم لارسنال ويستغل المساحات. بص على طول، ومين اللي هيرجع دلوقتي يدافع؟ ركز معايا،
كين وجنابري اللاعبين الاحرار لو تفتكر. والصعب بقى في قصه ان كين وجنابري هم كمان اللي يرجعوا ان حلو وكل حاجه في الطريقه اللي هم بيهاجموا بيها، يتحولوا من الدفاع للهجوم. حلو، ده هيعملوا حرف الاس زي ما قلنا، ويلعب الباص لورا وحد يحتل المنطقه الفاضيه ورا، حلو في الهجوم. لكن هنا الصعب في قصه ان هاري كين يرجع يدافع، مش مهمته، ده مش ديفندر. فبالتالي لما يجي ارسنال يهاجم، هاري كين مش هيعرف يقف في المنطقه الصح كديفندر متمرس. انت فاهم عايز اقول لك ايه؟ هنشوف العمل دلوقتي، فركز معايا هنا. بص هاري كين اهو بص واقف فين. هاري كين هيقفل دلوقتي، هو بدل ما يقف هنا، انت فاهم؟ يعني بدل ما يقف هنا هاري كين مع ده، بص غصب عنه راح ضغط في الحته اللي قدام، ما وقفش هنا، هو مش متمرس زي ما قلت. انت فاهم معايا؟ دي زول 14. اولا هو ما حدش واقف اصلا فيها، كله سايبها، يعني كمان ممكن يجي لعيب ورا ده في زون 14 يشوط غير ده. اصلا هاري كين رايح قافل قوي، هو بيروح يضغط يقفل على الكوره، ملوش دعوه بكبيره قوي، ممكن يقفل زاويه التمرير. لكن قصه يقف في المكان الصح ويأخر خطوه صعبه، مش بتاعته مهما كان عالمي، بس هو راجل مهاجم. حتى لعيب رقم 10 اللي تحت هاري كين فين؟ فالموضوع صعب، جمال قوي في الهجوم لكن دفاعيا صعبين قوي. ويا صديقي انا عايز اقول لك حاجه، انا ناقل علم زي ما بيقولوا، بذاكر وبقول لك تذاكر معايا، براجع معاك وانت تذاكر. فبالتالي بعد الفيديو ده انت عندك دلوقتي نفس المعلومه اللي عندي، انا مش احسن منك. تاني حاجه انا بقول لك الكوره مش بخترع، ده اللي بيعمله كومباني، مش بقول لك ان ده اجمد حاجه، انا بقول لك نقطه قوته ونقطه ضعفه. قلت لك هو مميزاته كده وعيوبه كده، وهي دي الكوره. فمش عايز حد يكتب لي في الكومنتات ويهاجمني مثلا الكومباني، بعد اذنك انا مش هدخل معاك في الجدال ده. احنا بنشرح اسلوب لعب عادي جدا، انا مش بشجع الباير. وكان معكم حازم زناتي، حد بيحب يعرف الكوره بتلعب ازاي. سلام.